السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايبنا الكرام. درسنا النهاردة مهم جدا ومفيد، طريقة عمل الكم القطعتين. الكم القطعتين ده بينفع للبدلة وللمونتو والبلطو وجاكيت البدلة والجاكيت البامب، كل الكلام ده بينفع له الكم القطعتين. القم القطعتين مميزاته جميلة جدا جدا. طبعا يعني بيكون مريح في اللبس علشان الكيرف او الدوران اللي بيحصل فيه من الخارج كده، وفي نفس الوقت بيكون فيه دوران برضو من الداخل. بيكون مريح في لبس الكم، وفي نفس الوقت بيكون بنجسم زي ما احنا عايزين من عند منطقة الكوع وعند منطقة الساعد. ان شاء الله باذن الله النهارده يعني هقدم لكم طريقه سهله جدا للكم القطعتين. ركزوا معايا بس في الشرح لمده يعني دقيقه او نص بالظبط كده. هنقول المقاسات اللي بنحتاجها. بنحتاج مقاسين اتنين فقط. بنحتاج طول الكم الاساسي، وبنحتاج مقاس الجيرو. مقاس الجيرو دوت احنا لو رجعنا كده وشفنا، انا كنت شارح قبل كده، قلنا الجيرو بتاع الكم القاعدة بتاعته يعني بنقيس نص الظهر، تمام، نص الكتف، تمام زي كده، وبننزل بسقوط الجيرو بتاع الكم، تمام. هنفترض النهاردة او هنشتغل على الباترون اللي قدام حضراتكم ده. الباترون اللي قدامنا ده الكتف بتاعه 40 سنتي، فهنشتغل على الباترون ده 40 سنتي. طيب ال 40 سنتي دول انا هشتغل هنصهم هيبقى 20، تمام. طيب انا هزود من عندي 2 سنتي، تمام، يبقى معانا كده كام؟ معانا 22 سنتي. طيب ده الصدر بس، تمام، والظهر كذلك هيبقى 22 سنتي، هيبقى معانا كام؟ 44 سنتي. طيب هنبدأ نعمل ايه مع بعض؟ هنبدأ يا شباب بداية كده، هنبدأ في القطعة الكبيرة اللي هي التلتين بتاع القطعة الصغيرة، تمام، تلتين الكم يعني. اول حاجه عندي احنا قلنا لما قسمنا على 3 طلع معانا كام؟ ال 44 لما قسمنا على 3 طلعوا كام؟ 14 سنتي ونص. ال 14 سنتي ونص دول انا هضربهم في التاني في 2 يدوني 29 سنتي. ال 29 سنتي دول انا هنقص منهم 2 سنتي، يبقى انا محتاج كام؟ 27 سنتي. هشد هامش كده واسيب حوالي 2 سنتي ونص من فوق كده. وبعد كده طبعا هقول لكم ليهم فايده جامده دلوقتي ال 2 سم والنص اللي انا سبتهم دول، علشان يدوني شكل الكم الانيق، ويدوني الحاجه اللي انا عاوزها بالظبط. طبعا بنقيس 27 وهنا 27، وبشد خط بالمسطره، يبقى انا كده حددت الطول الاساسي بتاع الكم القطعتين، تمام. القطعه الكبيره، الطول العرض والطول بتاع القطعه الكبيره. هندخل في القطع الصغيرة، هنلاقينا احنا قلنا هنا كام؟ تلت كام؟ 14 ونص، تمام. هنزود 2 سنتي هيبقى كام؟ 16 سنتي ونص. انا شغال على المفتوح يا جماعة اهوت، ما قفلتش اي حاجة علشان الدنيا تبقى سهلة ليكم. الطول الاساسي بتاع الكم بتاعنا هيبقى 55 سنتي، وبزود 5 سنتي لطول الكم. طبعا الطول حسب الرغبة عندكم او حسب المقاس اللي انتوا شغالين عليه، ممكن يبقى 60 ونزود 5 سنتي عادي، مفيش مشكلة خالص. كده انا حددت الطول بتاع الكم الاساسي، وفي نفس الوقت عملت حساب التانية وزودت في التانية شوية، علشان هقول لكم ليه دلوقتي، نقطة مهمة جدا علشان الكم يطلع معاكم مظبوط. ناس يعني كانت خلاص فقدت الامل في طريقة عمل كم القطعتين، ان شاء الله بنقدمه بطريقة سهلة وبسيطة يعني للجميع. ودي يعني طبعا ده الفيديو الاول علشان المبتدئين، ان شاء الله هقدمه لكم بطريقة تانية برضو للمحترفين ان شاء الله في الفيديو القادم. كده خلاص انا حددت الطول والعرض بتاع الكم، خلاص ضمنت ان الكم يطلع معايا مظبوط، ما فيهوش غلطة ان شاء الله، بالنسبة للطول وبالنسبة للعرض. نركز مع بعض الحتة اللي جاية دي هنلاقيها مهمة، بس الدنيا سهلة يا جماعة. اول حاجة عندي احنا قلنا الكم بتاعنا هناخد 2 سنتي من هنا، تمام، نقص تاني 2 سنتي من هنا اللي احنا زودناهم في القطعة الصغيرة، نقصناهم اهوت، نقصنا 2 سنتي اهوت كده في العرض. وبعد كده بطبق الباترون بتاعي بنفس الطريقة كده على الاتنين سنتي. انا عملتها بالقلم علشان تبقى باينة ليكم. هنا القطعة الصغيرة بجيبها بنفس الطريقة كده واتنيها
بنفس الطريقة كده. ولما اتني يا جماعة اتني على الاخر بالظبط، ما اركبش الباترون على بعضه، لا يكون على الاخر بالظبط. نركز مع بعض هنا بقى. احنا قلنا التلت بتاع الكم بتاعنا كان كام؟ 14 سنتي ونص، تمام. انا هسيب 2 سنتي من هنا كده الاول، اللي انا سايبهم في الاول خالص علشان يبقوا باينين، هنعمل بيهم الكيرف. وهنا انا قلت 14 سنتي ونص، يعني النزلة بتاعت الكم دي تمام 14 سنتي ونص، تمام. طبعا زي ما احنا عاملين في الكم او متعودين في الكم العادي، هنعمل هنا برضو هنقسم المنطقة دي وننزل سنتي، ونقسم المنطقة دي ونطلع 2 سنتي بنفس الطريقة، وندور بايدينا بقى. وهنا وظيفة الاتنين سنتي اللي انا طلعت بيهم فوق يا جماعة، اللي انا سبتهم دول علشان يدوني الدوران الكويس اللي انا هحتاجه، علشان لسه هعمل كشكشة او يعني حاجة خفيفة كده، ان انا املى في الكم بتاعي علشان يديني القلب بتاعت الكم كويسة، ويكون التشريب الخفيف او التشريب الخفيف اللي هنعمله مع بعض. زي ما احنا متعودين، انا بعمل الحاجة الباترون وبقص وبخيط قدامكم، وبنشوف الشكل النهائي مع بعض، ونشوف المقاس وبنشوف كل حاجة كده. المرحلة الصعبة تعتبر خلصت في الكم بتاعنا. نيجي بقى لحاجة مهمة بعد كده. احنا عندنا هنلاقي ناحية أطول من ناحية، هنخلي الناحية العالية مع العالية دي طبعا بتبقى في الظهر، والواطية بتبقى ناحية الصدر. خلاص كده. احنا هنا نقطة مهمة جدا، لازم أركب دي بسنتي فوق، الناحية الصغيرة دي لازم أنا أطلع بيها سنتي فوق، علشان لو ركبت على الحرف كده على طول، مجرد ما تقفلوا الكم هتلاقوا الناحية الكبيرة دي العريضة يعني زايدة 2 سنتي أو سنتي ونص عن الصغيرة. فاحنا طبعا عملنا كده وزودنا في قيمة الرافية علشان الحتة دي. هنشيل بقى من الكم الصغير بنفس الطريقة من الكم الكبير بنفس الطريقة كده، الزيادة دي، علشان كده المقاس يطلع معانا الكبيرة تبقى قد الصغيرة بالظبط، ما يطلعش فيه خلل ولا أي حاجة. طب ايه اللي عمل الحتة دي او الخلل ده؟ انا ركبت حوالي سنتي ونص او سنتي علشان في الصغيرة علشان تطلع معايا مظبوط. قسمنا المسافة دي نصين كده، ودخلت الجو حوالي 3 سنتي، تمام. وبالريجة بتاعتي بقى اللي فيها كيرف كده، تمام. وندور الدوران بتاعنا بكل سهولة ان شاء الله بنفس الطريقة كده. يعني ما نبينش الدخلة انها باينة اول الدرجة، يعني ناخدها كده ايه بانسيابية كده بنفس الطريقة علشان تدينا الشكل العام الكويس. بنطلع بدي لبره كده شوية، علشان طبعا واحنا بنرفي الكم بنخيط كده، نيجي نرفي الكم نلاقي الكم مريح معانا في الرفي. طبعا لو نزلنا بيها عدلة نيجي نرفي الكم، هنلاقي الكم الرافية بتاعتنا مش هتبقى مظبوطة، التانية بتاعت الكم هتبقى معلقة وتبقى تكشكش كمان معانا. طبعا الزيادة اللي احنا طلعناها فوق زي ما هي اهيت، خلاص كده تضمنوا ان وانتوا بتخيطوا الاطوال تطلع معاكم مظبوطة بنسبة 100%، والكم يطلع معاكم مفهوش اي غلطات ان شاء الله. وهنشوف الكلام ده دلوقتي واحنا بنقفل ونخيط مع بعض. هنا بقى دخلنا لجوه 2 سنتي، تمام، من تحت، ودورنا بالريجة بتاعتنا كده من فوق بقى، تمام، من اول فوق، ونزلنا مظبوط، عملنا قيمة الرافية بتاعتنا، تمام. هنشيل الزيادة دي بالمقص كده مع بعض كده. ان شاء الله الكم معاكم تشتغلوا وانتم مغمضين، ونسبة نجاحه بتكون نسبة عالية جدا بنسبة 100%. ودي طبعا اسهل طريقة للمبتدئين ان شاء الله باذن الله. يعني باذن الله الفيديو القادم برضو ان شاء الله اقدم لكم الطريقة الاصعب شوية، وباذن الله بنشتغل بيها في كم البدلة وكم الجاكيت في الحاجات دي، تمام. هنا كده الكم بتاعنا الاتنين سنتي اللي انا سبتهم فوق علشان يعملوا معايا الدوران اللي فوق ده، الكيرب اللي فوق ده يديني الشكل العام الكويس. خلاص قصينا الباترون. طبعا هنقص على القماش، بنحط الباترون على القماش كده وبنرسم على السريع. طبعا انا بسرع الفيديو شوية علشان وقت حضراتكم، وفي نفس الوقت تاخدوا المعلومة كاملة. ده القطعة الكبيرة، ان شاء الله نعمل القطعة الصغيرة. هنا طبعا الجزء اللي انا فوق ده سنتي ونص، شلناها بالمقص علشان ملهاش اي لازمة معانا خالص، خلاص. في نفس الوقت نشتغل مظبوط.
رسمنا القطعة الصغيرة على القماش كده بنفس الطريقة. نقص القماش بقى ونخيط مع بعض على المكنة ونشوف الشكل النهائي مع بعض، هيبقى تحفة يا جماعة. طبعا انا هستنى رأيكم في التعليقات، وهستنى التجارب بتاعتكم، وتقولوا لي كده ان شاء الله يعني ايه الطريقة دي نسبة نجاحها معاكم كام في المية. وان شاء الله بإذن الله برضو الطريقة التانية هقدمها وتكون نسبة نجاحها برضو تقولوا لي كام في المية. تابعوا يا جماعة كده، ولو انتوا متابعين يعني جدد للقناة، يعني ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، ولما تفعلوا الجرس تخلوه اشعارات على الكل علشان يوصلكم اشعار بالشروحات الجديدة. طبعا احنا دخلنا فصل الشتاء ان شاء الله هنقدم شروحات مهمة جدا. شوفوا كده، خلاص كده الاطوال بتاعتنا بنسبة 100%، كل حاجة 100 فل و14. ندخل مع بعض بقى كده. طبعا احنا لو هتعملوا الكم طبعا في بعض الخامات التقيلة بتكون من غير بطانة، فانتوا هتسرفلوا الخياطات دي كده قبل ما تخيطوها علشان الكم ده يتفتح يا جماعة. تمام. هنا بطلع لبره شوية علشان الرافية بتاعتي تبقى تمام. نخيط برضو من الداخل، ده الكيرف الداخلي والكيرف الخارجي اللي خيطناه. شوفوا هنا كده بالنسبة للأطوال عاملة ازاي، ولا حاجة طويلة ولا حاجة قصيرة ولا أي حاجة خالص. وطبعا لو هتعملوا زي ما قلت من غير بطانة بتسرفلوه زي كده، لو هتعملوا ببطانة بتفتحوا بنفس الطريقة زي كده. تمام. وعملنا حساب الرافية بتاعتنا وتنينا لجوه، الدنيا معانا تمام الفل و14. ده الشكل النهائي. طبعا عندنا دوران خارجي وعندنا دوران داخلي. الدوران الداخلي بيكون ناحية الأمام، والدوران الخارجي أو العالي أو الناحية العالية بتكون في الظهر. تمام. دي طريقة لبس الكم، الدوران العالي ناحية الظهر، وادي الشكل العام في الكم بتاعنا. طبعا يعني بتمنى ان انا اكون قدرت ابسط لكم طريقة عمل الكم القطعتين بسهولة، طبعا لان طبعا المبتدئين. انتظرونا ان شاء الله في الدرس القادم، مهم جدا جدا هنقدمه لكم بطريقة تانية مختلفة. طبعا اتمنى التسهيل على الجميع. وطبعا ما تنسوش طبعا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس اشعارات على الكل. والى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.